Buongiorno capito tutto bene هناني اش يا ذبانه، اش يا ذبانه، ما فما في الدنيا كان انا. لذا نحب نستغل حضور حنان العش باش نحكي على الطيور المهاجره، لانه من غير المعقول انه نحكيه على زراعة ال fraise في الجنوب واغلب منشطي التلفزة صلع. وللتوضيح مانيش نحكي عليك سنوفل، خاطر حتى انت حتى كان جيت اصلع راك ماكش اصلع بالنسبة لي انا، والمشكلة ما تنجم تكون كان في عينيا. هذاك علاش ديل بيرو، هذاك علاش ديل بيرو الباتشينو لامبادوزا توتو كوتوني lasciatemi cantare، خاصة الكناترية اللي يمثلوا نسبة كبيرة من النشاط الموازي و aspetta aspetta والمبات في سيدي الهاني. وكيف ما يقول المثل الطلياني تشي lontano dall'uscio lontano dal coro. عاود لي؟ ماذا بيا ما نعاودوش. ترجم لي. تشي lontano dall'uscio lontano dal core، معناها اللي بعيد على العينين بعيد على القلب. في بالك. وان شاء الله avrò messo il dito sul serbatoio della malattia، معناها ان شاء الله نكون حطيت صبعي على مكمن الداء بالطليانيه والله. نحب نقول ما جوفانتس عامله franchise، معناتها عندها هنا ال club نتاعها. d'ailleurs الماريول هذا باش نهزوه اليوفي اكاديمي، باش نعملوا événement غادي، خاطر ولده يترينا. اي وولدك انت زاد. اي مصطفى كان ولدي يترينا، باش لهم يتصوروا به. donc عزيز وفتحي يستناو فينا. اما ولده حق الاكاديمي نتاع اي ولده طيارة على الاخر. bon انا ولدي مازال اللي يكتشف في الكره، ما ولده تبارك الله عليه، يعيش تحسه نتاع يعيش. اكيد اكيد. انا juste انت حنان زكريا معناتها ينجم يتالق في قدره ربي، بقدره ربي. انا déjà باش قاري لي سادسة ابتدائي وقص القراية، معناها علاش؟ باش ما نهمشوش بالقرايه، كورة كاو سادسة ابتدائي باش صح contrat كاو، ما نهمشوش بالقرايه. Contrat سادسة ابتدائي. لا نفدلك bien sûr نفدلك. انا حنان انت المريول هذا مسحه رونالدو هكا ولا؟ انا نشجع المنتوج المحلي. مريول خلع نتاعي. شكون باش يصحح لك عليه؟ انت بصح المنتوج المحلي bien sûr. رونالدو صحح عليه. صح عليه، صح عليه. نعمل لك قلبين. اكتب له تو حنان. حنان two S. Two S yes two S. Two S voilà. فهمتش معناتها two S؟ ليه؟ السعدي هي two S، انا السعدي معناها. اما صفقوا كيما صفقتوا. ما تمشيش لحظة، ما تمشيش حاشي بيك نوفل لحظة juste. باهي entre-temps رمزي ادخل صورنا مع ادخل صورنا رمزي. Merci merci beaucoup. شنو سعد؟ قضية صغيرة اخويا، ترفع سل لشكون؟ عسل حر رونالدو كريستيانو، وقل له بربي يعطي معاه ديبالا شوي. هاي تونس عسل حر تونسي. هذه بسيسه تونسية، OK؟ بوفون، البوفون. يعطيك. هذه هريسه. لشكون هذه؟ هذه لساري l'entraîneur نتاعو، هريسه تمتم. تحسه محرحر ساري. هذه يقول له اختاك ساري ساري. اي محرحر ساري من عند ربي هو. هذه طرف البوفون مسيف طاير، معناها يقول له اختاك من البيتزا وكل شيء. حاجة اخرى، ولده سمعت لو باش يطهر، ولده صغير ما عادش اسمه تهامي رونالدو. هذه بلغه لي هو، OK، وشاشيه، OK حنانه يعيشك. يعطيك تصويره بها. اي OK يعيشك. L'excédent bagages شكون باش يخلصوا لي؟ انا ما فما حتى مشكل. OK merci. يحب كريستيانو هو. والله يحب التونسي كريستيانو قسما بالله. وعلاش هززهم؟ خليهم في القفه، نازل القفه. سامحوني. هو اللي يمشي يدير بالقفه. باهي.